أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله. الأمان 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 من زوال الإيمان. يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين. إياك نعبد وإياك نستعين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله الأمان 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 من زوال الإيمان. يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين. إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله الأمان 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 من زوال الإيمان. يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين. إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
المرسلين والحمد لله رب العالمين.